نعوضوا f1 de x plus f2 de x plus f3 de x égale à h de x sur 0,1 كيف ما كانت أصلا كيف ما كانت عارفين أن f1 de x égale à constant و égale à h de 0 لقيناها هنا واخا et donc f3 de x égale à 0 sur 0,1 هي sur 0,1 les fonctions qui appartiennent à des sous-ensembles égale à 0 donc كتمشي شنو كتبقى لينا constante plus f2 de x égale à h de x. Or, la constante, c'est h de 0. Là, déjà, on a. Donc, f2 de x, nous كتساوي h de x ناقص h de 0. Donc, on a une fonction par morceau. On a f2 sur moins 1, 0 égale à 0. Ou sur 0, 1 égale à h de x moins h de 0. Ça fait on a f2 en fonction de h. حنا علاش كنخدموا moins 1 0 0 1 حقاش هاد لي فونكسيون اللي عندنا اللي appartenant à eux déjà ils sont définis من moins 1 vers r et donc خصنا نلقاو عاوتاني f3 the same زعما نفس الشيء لقينا sur 0 1 égale à 0 حقاش عندنا في التعريف ها هي les fonctions qui appartiennent à هاد grand f3 راه sur 0 1 égale à 0 و sur moins 1 0 كنديروا نفس هاد الشيء نفس هاد لا بروسيدور f1 de x constante ديما égale à h0 f2 de x sur moins 1 0 égale à 0 ها هو التعريف ديالها f اللي appartenant هاد الشيء سمينا حنا f2 راه égale à 0 يعني كطير وكتبقى لينا f3 de x كتبقى لينا constante plus f3 de x égale à f de x égale à h de x plutôt donc f3 de x égale à h de x moins داك la constante اللي هي في الاصل h de 0 c'est ça donc f3 و f2 مقلوبين مع بعضياتهم ملي كتكون هذه كتساوي 0 هذه h de x moins h de 0 ملي كتكون هذه كتساوي h de x moins h de 0 هذه كتكون 0 et donc لقينا لي فونكسيون f1 f2 و f3 اللي نقدروا نكتبوا اي فونكسيون بهم واخا دابا لا خدينا شي فونكسيون ما عرفتش انا جوج اكس مثلا ناقص 3 هاد لا فونكسيون جوج اكس ناقص 3 باش نكتبوها على شكل صوم ديال 3 فونكسيون ابارتونون هاد لي زونسومبل هادو دونك لا فونكسيون الاولى خصها تكون اش دو 0 اش دو 0 يعني هي جوج في 0 قلت لكم انا جوج اكس زائد 3 دونك هي جوج في 0 زائد 3 سيتادير الاف 1 شنو كتساوي 3 كونستون من بعد باش نجبدو اف 2 f2 مثلا هذا نحيدوا هذا لوكا هذا صافي نديسكوتو غير هذا غتكون h de x moins h de 0 شنو هي h de x قلنا هي 2 x زائد 3 moins h de 0 ناقص 3 دونك f2 غادي تكون 2 x و f3 بما اننا خدينا هذا لوكا ديال 0 1 غادي تكون 0 داكوغ اي دونك احنا لقينا هاد لا فونكسيون كي سيكري سو هاد لا فورم et donc f1 plus f2 plus f3 égale à e هادي sont directs et d'après ce qui ouais وي ما كنظنش هذاك ليكزامبل اللي خديتي واش مزيان حقاش قال لك كونستانت اف كتكون كونستانت على ما سمعتكش داك اف كتكون كونستانت واه حنا خدينا واحد لا فونكسيون اش كيلكونك ياك وبغينا نعرفوا هاد لا كونستانت شنو هي راه اف كونستانت نقدر نقول لك ان اف دو اكس ايكال 4 كونستانت ولكن في واحد ليكزامبل اخر لا خدينا شي فونكسيون اش اخرى راه غتكون اف دو اكس مثلا اف 1 دو اكس غادي تكون شي كونستانت خاص تقدر تكون 5 تقدر تكون 3 المهم كونستانت واخا فهمتيني صافي هادشي اللي قصدت دونك سي كومبري هاد ليكزارسيس هي فاصله على حساب تي دي الاخر اللي درنا راه كنا كنتبعوا نفس لا بروسيدور ها هي في الاول كانوا كيكونوا عندنا غا دو سوز اسباس فيكتوريال باش كنا كنبينوا بان الانترسيكسيون ديالهم ايكال 0 او هنا بما ان عندنا 3 مشينا كنبينوا لا سوم اي ديريكت واخا اما ملي كيكونوا عندنا غا جوج نبينوا غا الانترسيكسيون ايكال 0 او يعني ناخذوا واحد الاكس ابارتونون ا داك الانترسيكسيون il appartient à l'intersection donc il appartient à الاولى et appartient à الثانيه ونبقاو نخدموا تنلقاوهم راه ايكال 0 et alors d'abord هذا l'exercice 1 l'exercice 1 c'est fini مفهوم دابا مفهوم l'exercice 1 oui d'accord مفهوم donc بالنسبه l'exercice 2 soit f, g, f', g' des sous-espaces vectoriels d'un cas espace vectoriel E.
الوغ بعدا باش نتفقوا على واحد القضيه، هادو سو سون دي سوز اسباس فيكتوريال ديال اسباس فيكتوريال، يعني اي اليمون ابارتونون هادو راه كاين في هذا. واخا الا خدينا مثلا اكس ابارتونون اف بريم، راه داك اكس راه ابارتونون نيت ا او، هذه حقاش غنخدموا بها بلاتي. وعطينا هاد القاعده هادي، عطينا او ايغال يعني او سوبليمون يعني اف و جي سون سوبليمونتير، وعطينا اف بريم و جي بريم سون سوبليمونتير، اي اف بريم اي انكلو دون جي. دونك اي اليمون كنقولوا ابارتيان اف بريم نقدروا نقولوا ابارتيان جي في اي وقت. دونك مونطري كو خصنا نديمونطريو ان بحال كنقولوا هادو بثلاثه سون سوبليمونتير، يعني اف و اف بريم و جي انتر جي بريم سوبليمونتير كيشكلوا لنا او. واخا ها هما شنو عطينا، ان اف بلس جي اف و جي سوبليمونتير، اف بريم و جي بريم سوبليمونتير، و اف بريم راها انكلو دون جي. دونك حتى هو ما صعيبش. هنا داكشي عاودتو، شنو عطينا، شنو خصنا نديمونطريو. دونك في الاول supposons que x plus x prime plus y égale à 0. يعني شنو هذا، خدينا واحد ليمون من هنا ولا ليمون من هنا ولا باش نعرفوا انها سون ديريكت. واخا راه فحال ليكزارسيس الثاني، ليكزارسيس الاول بلوتو، ها هو خدينا وحده من هنا وحده من هنا وحده من هنا باش نبينوا ان هادو ثلاثه سوبليمونتير، درنا لهم لا سوم ديالهم ايغال 0 باش نلقاو الاولى ايغال 0 الثانيه 0 الثالثه 0. دونك دو ميم درنا هنا خدينا واحد الاكس ابارتونون هاد اف، اكس بريم ابارتونون اف بريم، و y ابارتونون جي انتر جي بريم. واخا خصنا من بعد غادي نبينوا ان اكس راه ايغال 0، اكس بريم ايغال 0 و y ايغال 0. دونك supposons ان هادو لا سون ديالهم ايغال 0، خصنا نبينوا ان شاك اليمون ايغال 0 باش نقولوا ديريكت. تيل كو هادشي اللي قلت لكم، x appartenant à f, x prime appartenant à f prime, y appartenant à l'intersection de g prime. Donc, on a déjà f prime inclus dans g. Donc, x prime appartient à g. هانتوما خدينا ان x prime appartient à f prime. So, f prime inclus dans g. Donc, x prime حتى هي appartient à g. هاد الان مفهوم. و y appartenant à g inter g prime. هادي حنا خديناها سوبوزيناها. دونك شنو معناها، ان اكس بريم زائد جي زائد اي راه ابارتونون ا جي. علاش y ابارتونون ا جي انتر جي بريم، سيتادير y ابارتونون ا جي اي y ابارتونون ا جي. دونك اون بو دير ان هادي ابارتونون ا جي، وهادي بما انها ابارتونون اف بريم و اف بريم انكلو دون جي، دونك هادي ابارتونون ا جي، سو كي نو دون ان اكس بريم زائد y حتى هي كامله ابارتيان ا جي. واخا قلنا f و g sont ensemble direct. ensemble direct يعني لا خدينا ها هي السون ديريكت، هاي f بلس g f سوبليمونتير مع g، ضروري راه كاينين جوج شروط. خاص الاولى تكون سون ديريكت، والثانيه اي اليمون من او يبي سيكريغ سو لا فورم ديال دو اليمون ابارتونون ا f و g. والشرط الاول حنا كنستعملوا الشرط الاول f و g اون سون ديريكت. f و g اون سون ديريكت يعني لا خدينا واحد اليمون من هنا وواحد اليمون من هنا وجمعناهم مع بعضياتهم يعطيونا زيرو. زعما لا عطاونا زيرو، سيتادير هذا ليمون اللي خدينا من هنا ايغال زيرو، ولا ليمون اللي خدينا من هنا حتى هو ايغال زيرو. ايوا دونك اكس خدينا ابارتونون اف الاول، دونك بلس اكس بريم بلس y، حقاش اكس بريم بلس y هو هادشي اللي بينا انه ابارتونون جي. دونك هذا ايغال زيرو امبليكو هاد ليمون اللي خدينا من اف راه ايغال زيرو، وحتى هاد ليمون هذا ايغال زيرو. واخا حقاش اف و جي سون سوبليمونتير، يعني كاين الشرط الاول سون ديريكت بيناتهم. يعني اذا جمعتي واحد ليمون من اف واحد ليمون من جي ايغال زيرو، دونك ضروري داك ليمون من اف يكون كيساوي زيرو اي داك ليمون من جي يكون كيساوي زيرو. هادي بحال ديفينيسيون نورمال ديال سون ديريكت. دونك سو كي امبليك ان اكس ايغال زيرو اي اكس بريم زائد y ايغال زيرو. ها حنا واحد اكس بيناها انها كتساوي زيرو، صافي مشات. بقات لينا اكس بريم زائد y. واخا دوطخ باغ شنو عندنا ان اف بريم اس جي بريم اون سون ديريكت. ها هي قالوا لنا ان اف بريم جي بريم سون سوبليمونتير، دونك راه سون ديريكت اون سون ديريكت الشرط الاول. دونك اكس بريم بلس y اكس بريم ابارتونون اف بريم خديناها باش قلنا ان اف بريم انكلو دون جي، دونك